تزوجتي؟ نقرا في la crèche ونتزوج. ما عندك حتى واحد تحبيه؟ عندي، نحبها. لا، شكون اللي تحبيه؟ عندك واحد تحبيه كي باغية تزوجي به؟ شكون هو؟ يحكي لي، يحكي. وعبد الله. ها؟ وعبد الله كان راح يجي معايا اليوم. كي يسموه ابو عبد الله كيفاش؟ وعبد الله انس. آه، اسمع شباب، تحبيه بزاف؟ ايه. هو يحبك؟ ايه. علاش ما يحبكش بزاف؟ مش خاطرش ما ندير له والو، بصح ما يحبنيش بزاف. وانت راك باغية تزوجي انت وياه، تفاهمتوا باش تزوجوا؟ تفاهمتوا على الذهب وش يجيب لك واش راكي حابة يجيب لك باش يتزوج بك؟ خاتم. خاتم؟ وين نشوف الخاتم هذه؟ شكون جابها لك؟ انس؟ ماني من العمرة. اه، هو ما جابلكش؟ علاه ما جابلكش؟ ما خرجش. ما جابلكش. وانت يا وراكو حابين انت يا وانس ديروا العرس؟ في موزايا، في بلادنا هنا. في موزايا ديروا عرس كبير، تعرضوني ولا ما تعرضونيش؟ نعرضكم. صح، تلبسي la robe blanche. انت ماشي مزوج؟ شكون اللي تحبها؟ مازال صغير. انت صغير، ايه، ومن بعد صغير. شكون اللي تحبها انت؟ نحب بنت خالتي، بنت خالي. بصح درك ما فهمتنيش، انت تحبهم في زوج، حاب تزوج معاهم في زوج؟ عندي كاين طفلة برك. شكون هي؟ طفلة نحبها برك. واسمها؟ ايوه. آية، واسمها شباب، آية شابة. انا خان هنا. قول له والله هاي. تحبها بزاف، اسمها كي تحبها، مادام واحد يحب وحده لازم يتزوج معاها، ياك؟ انت حاب تزوج بها، واش قالت لك هي؟ اه. واش قالت لك؟ دائما تقول لي هيا نحبك. ياك تحبها بزاف ولا شوية؟ بزاف. بزاف بزاف، اسمها تموت عليها. كي تشوفها كيش تقول لها؟ اه. واش تقول لها؟ هي اللي تقول، انا ما نقولها والو.